مرحبا، معكم سيرينا كمان مرة من خبط لزق في حلقة جديدة عن تفاهة الحبيبة، واستنوني بعد ال intro. خبط لزق. الحبيبة يا ويلي عليهم، الشاب لما يبلش يحب بصير يسمع لك في أغاني حزينة، يا زلمة والله إذا بتسمعهم بيصيبك إحباط. ولا البنات خصوصا إذا بنت بتكرهها في ثواني بوصل الخبر هديكي صاحبت هديكي حبت. حبيباتي شو حولنا قناة CNN؟ واللي بضحك أكتر لما شاب بده يجي يحكي لأصحابه عن حبيبته، طبعا بيجي بعرفهم عليها، هم أكيد بيكونوا متخيلين إنها بتكون ملكة جمال، بس يا حسرة تطلع شبه برميل الغاز. والشاب اللي بيجي بيحكي لأصحابه وبيشكي لهم عن حبيبته، طبعا هو بيكون متخيل إنه أصحابه مهتمين للموضوع وكتير متشوقين لحتى يسمعوا مشاكله هو وحبيبته، بس بنص الموضوع بنط صاحب إله شو بيحكي له؟ والله عندها خوات، عندها خوات. أي لا خف علينا، ما عندهاش خوات، ريح حالك. والأحلى من هيك لما شاب بده يطلع مع بنت بموعد، يا ويلي بيكون حاطط عطر، أما شو عطر ولا مبيد حشري. حبيبي بدك تحط عطر حط، ما حدا منعك، بس مش ضروري تجيب علبة فليت وترش على حالك. ولما شاب بده يزبط بنت هون بتتحول الشغلة لفيلم كرتون، طبعا بجيب اصحابه بلش يشرح لهم عن البنت ويحكي لها هيك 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 هيك، واصحابه ابو العريف طبعا بيحكوا له خلص ريح حالك، الموضوع عنا اشرب كاسة شاي مع حبة بسكوت والموضوع بصير ظابط يا كبير. عيد الحب شغلة تانية هاد، طبعا الاتنين بتحولوا لشعراء، ببلشوا يحكوا كلام شاعري، حياتي انت النفس اللي انا بتنفسه، حبيبي انت عظامي انت روحي تتركنيش. اي بشرفكو عارفين انكم بتضحكوا على بعض. ولا البنت اللي ما بصير لها اسبوع متعرفة على شاب وبتيجي تحكي له اجاني عريس، طب انه ايش يجي يطلبك؟ هبلة هبلة. ولا الشاب اللي بيجي بده يفرض عضلاته قدام صاحبته، انه شو حبيبي جون سينا واقف في الحلبة؟ الهدايا بين المصاحبين؟ لا لا لا، المونة بين المصاحبين. الله وكيلكو بيجي الشاب بقعد اسبوع وهو بلف لصاحبته على هدية، واخر اشي بتيجي الخانة وشو بتحكي له؟ حبيبي شفت رأفت صاحب احلام امبارح جاب لها سيارة بعيد ميلادها وانت جايب لي هالتليفون. طب منيح اللي جاب لك اشي وسكتي. ولا البنت اللي ما بصير لها يومين متعرفة على شاب بتيجي تحكي له حبيبي حبيبي متأكدة؟ حبك برص حبيبتي، منيح؟ بحبكيش، ما صارلكيش يومين، هدي صبري شهر، شهر ونص، شهرين، سنة، تعرفي عليه، افهمي عقليته، افهمي شو بحب، افهمي شو بكره، بعدين بتيجي تحكي له حبيبي. روكي هدي. ولا البنت اللي بتستنى للساعة 12 عشان ترن على صاحبها وتحكي له بحبك حبك برص. والأحلى من هيك بصيروا الاثنين يتطاوشوا، أو مش يتطاوشوا يتجادلوا، حياتي سكري انت الخط بالأول، لا حبيبي سكري انت الخط بالأول، هلا انتي هلا انت هلا انتي انتي هلا انت، احكي لكم انا بسكره، انا بسكره، ريحوا حالكم انا بسكره. ولا البنات اللي بيكونوا مصاحبات بس لحتى يحرثوا على اصحابهم، بلفوا الشاب بالمول مليون مرة، بتشتري بتتبضع بتحمل الاكياس، طبعا مش هي اللي بتحمل، بالاخر بتروح على الدار سمعتي عرفتي إيه جاب لي ساعة، وطبعا صحباتها بيروحوا يحكوا لاصحابهم شفت جاب لها، شفت اشترى لها، ليش بتشتري ليش؟ ليش بتعمل ليش؟ هو انتم مفكرين انه كل الخرفان واحد؟ العبرة من حلقة اليوم، اذا جد حبيت بنت وبدك اياها روح احكي معها وتعرف عليها بس باحترام، بكفيكم نط من الشبابيك والاساطيح. اذا عجبتكم حلقتي يا ريت تعملوا لي like و share و subscribe، واذا في بنات حابينهم يشتركوا معنا بالبرنامج يا ريت تبعتوا لنا message على صفحتنا خبط لزق.